اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير، وتنشكركم على الدعم وعلى لي لايك، وتنرحبوا بالناس اللي التحقوا بالقناه جداد. وبالنسبه للكانتي ديال اليوم اخوتي، كيف شفنا مجموعين، راه حطينا في لي شوفو 1 3 7 6 13 11 10 12. لاباز اليوم اخوتي اللي حطينا فيها واحد. قلت لكم اللي بغى يجرب الواحد يجرب، اللي بغى يجرب 6 و 13 و 11. وراه جانا الأونز، هو اللي جانا في هاد العوادة خوتي كيف تتشوفو معايا. جا دوزيام مورا السانك، جات خمسة في لاريفي 11 7 3 14. و السيسة خوتي راه جانا سيزيام بلاص. و لا باز باش جرينا في التيرسي راه جرينا اليوم بواحد 11، راه جرينا بالواحد اخوتي طوكال ب36 ب45 باش خرج. و جرينا اليوم بواحد 6. ديما جرينا اليوم بهاد الواحد هذا راه هو الطوكال اخوتي. تنجرب طوكال و تنحطو فافوري كيف شفتو معايا، راه تنجرب طوكال و تنحطو فافوري. نفس اللعب هو اللي حطينا في كوارتي والكانتي كيف تتشوفو معايا. الحداش حطيناه ها هو، السبعة حطيناه في هاد لاباز وطلقناهم اخوتي في كانتي ديال اليوم. برونوستيك راه غادي تبقى لنا فيه 7. التروا حطيتو لكم اخوتي طوكال ها هو ب46 وراه جا. وحطيت لكم الأونز، قلت لكم اللي بغى يجرب الأونز ولا الان ولا السيس ولا الطريز. هادو هما العواد اللي عندي تجران كيف تشوفوا معايا. راه جا خوتي الأونز هو اللي جاب دوك العوادة. داريبي جات فيها 5 11 7 3. ودخلوا لنا الطوكال 14. بالنسبة لواحد الأخ قال لي راه السانك والناف راه تيديرو الكازون ما تيديروش الرملة. خويا هو راه السانك جا تيدير الكازو، هو جا في الرملة. شتي فين بقات؟ راه هنا فين تتقلبوا اخوتي، راه هنا العوادة ديال الكازو ما تتبغيش تلعبوهم في الرملة، وعوادة ديال الرملة ما تتلعبوهمش في الكازو. والكورسات راه كل كورسة كي كتكون دايرة. ها هما جابو اخويا السانك في الراس. قلتي لي راه ما تشوف لا سانك لا تسعود. ها هو السانك، ها هما جابوه حطوه لك في الراس وصرفوه لك بالكاطورز من اللور. الكاطورز قلت لكم اخوتي سانكيام اليكس روسيت. ها هو جا طوكال وجا طوكال وفي البلا خوتي، وغادي يخلص هو اللي يطلع الكانتي اليوم. بالنسبه للعوادة خويا قلتي لي ما تتقلبش العوادة، راه تنحط اخويا، راه تنقلب العوادة عاود بعاود وتنحط البرونوستيك ديال العوادة كل عاود تنشوف اش داير في الكورسة. كيف تتشوف معايا هادي الكورسة ديال لو 27 ورجع لو 27 ورجع لي كورس اخرين اخويا. وغادي يبان لك عاد برونوستيك راه تنحط لي كوط، ماشي تنلعب على لا ميوزيك ديال العاود، تلعبوا على لا ميوزيك وتلعبوا على الكرونو ديال العاود وتنشوفوا الجوكر اللي راكب عليه وتنشوفوا المسافه اش داير فيها. وتنحطوا التخمينات اخويا، وكل واحد راه تيحط التخمينات ديالو. وراه ديما تنحط انايا تنحط كورسه في حتى البري ديالها تنحطو اخويا، وتنشوف واش كورسه كرون بيس فاش جاري ولا بيتيت بيس ولا. بالنسبه للكريسه وبالنسبه للبرا كذلك ومثال حتى تنقلب العيود انا خويا. عاد تنحطهم ليك انت تشوف كلشي. حط ليه كرونو، حط ليه المسافه اش داير في الكورسات. ويتيام هذا داير دوزيام، اي واحد راه تنحطو. ماشي راه دخل بلا ما نبدا تنوريك انا دابا في الورق. دخل وغادي تلقاني بالله تنحط لهم، نحط لهم كرونو وتنحط لهم اللعب كيف اليوم كيف ديما. ها هذا اللعب ديال اليوم اخويا كيف تتشوف راه ما كاينش، راه تنحط انا تنقلب. قلت لك اخويا عاود بعاود، راه ماشي جاي نتفلى عليك ولا جيت وقلتي السانك راه ما غاديش يحطو هذاك داك خمسة اللي قلتي ما غاديش يجي، والنف راه ما غاديش يجي. هما جابولك 5 راه تيدير الكازو، هو جابولك في الرملة. وجابولك 14 طوكا، و 14 راه قاتلينو هو والكنز. راه داير لك 14 والكنز مديريسي مقتولين.
وهما جابوك 14 وراه تلعب كاع هاد العواده كاملين ما عندكش 14 راه ما غاديش تشد الديزوردر اخويا. كيف تنقول لك بالنسبه للكانتي ديال غدا خوتي ديال لو 29/12/2020 كورسه ديال اتلي الكورده ديالها اغوش ديبار مع 51 دقيقه تروت غران بيست 16 بارطون 49,000 €، 27 متر، تيران دو البنسن لي شوفو دو سيزون جيسكا 10 اني. بالنسبه لهاد الكورسه خوتي كيف تنشوفو مجموعين العواده اللي تيبانو ليا مزيانين راه هما هادو: 1 14 16 12 4 2 10 6 8 هما العواده اللي تيبانو ليا مزيانين بالنسبه للكورسه ديال غدا ان شاء الله. ولا باز اللي عندنا اخوتي في الكورسه ديال غدا راه هي هادي كيف تتشوفوا معايا مجموعين 12 اكس توتال في الجيم اللي كانين بلاصي. وبالنسبه للتيسير غادي نجرو لهم ب 12 6 اكس توتال، والكوارتي 12 6 2 اكس توتال، والكانتي راه عندنا هاد لي باز اخوتي اللي بغى يبازي بشي باز الله يسهل عليه واللي بان ليه شي عاود اخر بغى يهزو من هاد العواده ها هما. كانتي 12 6 2 10 اكس توتال، 12 6 2 1 اكس توتال، 12 6 2 4 اكس توتال. وكيف تتشوفوا اخوتي راه تنعاود لكم غير لاباز راه نفس لاباز باش تنمشيو راه تنقلبوا على الاوردر اللي بان ليه شي لعب اخر يلعبوا الله يسهل عليه. بالنسبه للسي جلال قال لي البارح راه خصو غير سميتو عنده 16 واش قال لهم تيرسي ديزوردر راه السي جلال راه دار 100,000 و 7,000 107,000 ريال اللي دار اخويا. ولا باز اللي حطيت لك اخويا راه حطيت لك فيها كيف شفنا مجموعين راه حطيت لك 4 11. دوماج اخويا ما حطيتيش لاباز ما لعبتيش لاباز اللي حطينا راه حطينا 4 جرينا ب4 وبال11 راه 4 وال11 عندك 16 راه بغيت تحطوها هنا في وسطهم اخويا. كيف تشوف لاباز اللي حطيت لك راه هي اللي جات وغادي يطيح لك تيرسي اوردر اخويا راه دار كما قلت لك 5000 درهم و 35,000 فرانك. واللعبه اللي قلتي لي لعبتي اخويا لعبتي 9 16 6 لعبتيها ب120 وما درتيش فيها خويا الثقه. كون درتي فيها الثقه راه غادي تزيد 120 اخرى وغادي تلعب 4 16 منين عندك اخويا 16 صحيح وتزيد 11. انا حطيت لك 4 في الراس وتبعتو الدوز وغادي يطيح لك التيرسي ديال اوردر ديال التيرسي راه دار كما قلت لك 100,000 و 7,000. وكل لعبتي كاع بهاد لاباز اللي حطيت لك رميتي لهم 16 فين ما لحتيه لقدام ولا فين ما لحتيه راه غادي يبقى لك اخويا ديزوردر 1071 درهم داير وما فرزقش. هذا هو اللعب كل واحد راه تيلعب لعب والله يسهل على اي واحد اخوتي. كما قلت لكم كانتي ديال غدا هو هذا. ما تنساوش اخوتي تابوناو بارطاجيو القناه مع الاخوان والله يجيبها سمينه. وخويا اللي بان ليه شي لعب اللي عنده شي باز اخرى بغى يلعبها راه كنقولها لكم اخوتي ديما اللي بان ليه شي عاود بغى يحيدو بغى يخشي شي عاود اخر بان ليه شي عاود راه تيتبدلوا لي كوت تتبدل بشحال من حاجه راه تيتبدل حتى اللعب. واللي بان ليه شي عاود بغى يبازي به ولا بغى يحيد شي عاود يخشي عاود الله يسهل على اي واحد اخوتي. انا تنحط لكم التخمينات العيوده اللي تيبانوا ليا مزيانين هما اللي تنحط ولي باز اللي تيبانوا ليا غادي يقدروا يجيو راه هما اللي تنحط. وراه كلشي تيلعب اللعب اللي بغاه هو راه ما كاينش اللي تيفز على شي واحد اخوتي شي لعب. راه فاش تمشي للكيشيه ولا تهز السيلو بيديك تبغي تقيدها ما تنكونش انا معاك انا حطيت لك اللعب ماشي راني تنحط اللعب. الالوفات ديال لي شين تيحطوا اللعب كل واحد واللعب اللي تيحط
ما تلقاش اللعب مشابه، كل واحد والتخمينات ديالو اخويا، كل واحد يطونطي لا شونس، كل واحد الله يسهل عليه. تا الله فروسكم اخوتي والله يجيبها سمينه. هذا هو الكانتي اخوتي ديال غدا، وسمحوا لي على الكانتي د العشيه، راه تنبغي نحط لكم كاع الكانتي وتيزيد بلي كومونتير تيصدق بنادم مرزق ما تيحطش الكانتي د العشيه. وقبل ما تنساليش النيت، وما غادي نحاول ما امكن نحط لكم نيت من هاد القهوه ونخليكم تلعبوا لي باز اللعيبه.